الاخبار؟ كيف حالك؟ تمام والله. ان شاء الله بخير. الحمد لله. شكلك اجتهدت طبعا. يا زول الحمد لله. اي والله. الحمد لله والله. لا لا، مبروك والله. انت عارف والله العظيم الامتحانات دي يعني مسكتنا كده وما شاء الله تبارك الله، احنا قايلينها صعبة لكن جات الحمد لله سهلة. لا الحمد لله والله. ونجحنا الحمد لله. الحمد لله. بعد شهادتنا دي هني برا. والله مبروك. برا. مبروك والله. شفتها بريطانيا. ايوه. قاعدة هنا في البلد دي ما تاني ما دايرين. احسن لك دولار. اهم حاجة القروش. يا اخي تقول لي هنا. لا لا لا. حيعملوا لنا شنو؟ والله اقول لك حاجة، امشي برا. لا تقدر تاكل، لا تقدر تشرب، لا تقدر يا اخي معقولة؟ لا لا لا. لكن الحمد لله. يا زول اقول لك حاجة والله بالتوفيق يا ان شاء الله. بالتوفيق. يديك العافية. الله يكرمك. الله يكرمك. كيف احوالك؟ اتفضل. الله يخليك. اتفضل اتفضل. اقفي اقفي عندك والله العظيم معاك معاك سا يقول لك كده بط فوق تسوي فوق بقاسيك وبقاسي الثانية دفعت وين انا ما لاقي اليوم الليلة دي. ما جدني عام. هاي العمل عميك عمايل. ايه. حبابك ابعد. لا ما شاء الله البلد لقيت وين انا كايت من الصباح. خالص مارقه برا وانا جبتها اثنين والله ما شاء الله البلد دي خيراتها رقدت رز. البلدتين والله اذا نكلت اي شيء في الدنيا دي كان نكل والله تغيرت ثلاثة. والله ما شاء الله. سمحة تبني كعبه سمحه تبني عجباني والله من امها. خليتها لي سلم. الله يوجيها وياها. هاي وتاكل بالحلاوه خبرك هذه. والله انا ما جبتها من ناس هنا دي. جبتها من ناس منه؟ الوليد الناس هنا ده ما قالوا يا دكتور مشيت له شفت بيتهم ملان قاعد يطوف حلويات قال لي خذ لك نصها. ابدا راجل مستقل البلا دوت منو ده قال بقى دكتور ده. والله جبتها حلتها ما شاء الله الزول ده قال طوالي كده دي جبتها يتخرج خلاص بقى دكتور. يعني دكتور فوق حلتنا؟ الناس كلها مشيت انا مشيت. دوت منو ده بقى دكتور فوق الحلة ده؟ هاي ده ما عرفته؟ ما عرفته والله. ود عمر ود عبد الكريم. ود عمر ود عبد الكريم. يا جنى ما قال لي بيقدر فوق الجامعة تخرج. هاي هو دكتور. الليلة خلاص خلدوه النزيه طلعت. هذا هو والله ما شاء الله. ودكتور اللي شنو؟ والله مين خابره لكن نمشي له بس نشوف هنا شنو. لا لا خلاص زول ما دام دكتور ده ما دكتور لنا وده الحلة والله ده واجب نمشي نبارك له. نبارك له. نبارك له ونشوف شغلتنا كمان معاه والدكتور ده مو هين. لكن كده خذ لك مصلحة. طيب ده هوي انا ما بموصيت ارجع ثاني ترجعني الشفع. والله خلاص نمشي. وها ودي ضربتها ولا شنو؟ ما ضبطتها ثاني تسوي لي ثاني ضبطك البلد امك. روح يلا. قوم عليه قوم عليه جد نمشي نبارك له. قوم. وراها وراها وراها. ان شاء الله نكمل بس اجراءاتنا دي وطوالي بريطانيا وما عندنا قاعدة فيها. الله يبني الحياة يا احمد. الباب وصف لي الباب اللي ماشيين عليه والبيت. الباب اللفة الوجايه دي بس. الوجايه دي؟ ندق الباب. وراح سمح. النجاح النجاح. مرحب مرحب. سلام. وعليكم السلام. كيف حالك وش هذا؟ اوه الجن حي النعمان. ان شاء الله كويس. كيف الحال؟ الله يبارك فيك. الاخبار؟ مبروك تم. الله يبارك فيك. مرحبا شنو؟ الاخبار؟ الضبط. الله يبارك فيك يا اخي مبروك تم. الله يبارك فيك. قال لي نجحت الحمد لله. الحمد لله. نجاحا باهرا. الحمد لله. الله يبارك فيك الله يديك العافية. الحمد والله لله. ده من يسر لنا ومن يفرحنا يكون عندنا في الحلة دي يعني ولدا ناجح نقول عليه وده قدامنا ما عنده عوجه تبي. لازم كمان. الله يبارك فيك. آه. امثالك علموه اهلك علموك وصرفوا عليك الله عاملين يبارك. نعمان. أي. حلتنا خلاص بقى في عندنا دكتور بعد ثاني يوم نسافر برا ولا محل هنا في لازم برا. ايوه الحمد لله. لازم. آه يا قربو. الراحة. الاخصائي اللي نسى وتوليد. هاي. ما شاء الله ما شاء الحمد الله. لله. والله نسواننا ديل كد رايحتهن تب والله نحن على مول مسافة نقول بتحمد دي نوصل آي. لها عند المستشفى هنا فوق المدينة آي. ونوضعها بالسلامة. هاي. والله توفت لنا فوق ايدينا. لا حول الله. والله كله بعد ما الدكتور الحمد لله. وبعد ما المسافة. الحمد لله. لكن ان شاء الله خلاص ثاني الامور انتهت. نعم. وليك علينا حاجة نعمان ده. هاي. اعمل لك مستوصف فوق الحلة واجمع لك ناس الحلة الشد يعملوا لك مستوصف وتشتغل فوقه كل الحلالين. ما داير مستوصف. بدون شنو؟ عيادة؟ ما داير عيادة. بدون شنو نعمل لك انا شفخانه؟ بدور اتخارج من البلد دي ماشي بريطانيا اقرا هناك اتين قرايتي هناك واشتغل هناك. بريطانيا دي أحتى الحلة اللي ولا حلتنا دي ولا؟ الزول بعد ده داري هاي. داري خارج برا البلد آي. الطيران يطير كده يمشي برا هناك. برا ما داير اشتغل هنا انا. ايوه يعني ما بدون تشتغل هنا. لا لا. كده بقى انطبق علينا المثل اللي بيقولوا التومه تربي ينبح العلوية. يعني المعنى إيه نحن نربيكم ايش تنبح فوق بريطانيا. هاي. الترابه فوق خشمنا. الله يترى فوق خشمنا. الترابه فوق خشمنا تب. ما هوي. ما البلد دي عيبه لي. تقدر هنا وتتعلم من الشهادات دي جبتها من وين؟ ما مننا؟ منكم. ها سمح وجبتها مننا. آي. ما اشتكوب خيراتها برا مننا. يا حاج البلد دي هنا ما بتاكلني عيش. بناكلك. ما بتاكلني عيش. بناكلك عيش. ما بتاكلني. كيف هنا ولا تقعد هنا وتشتغل لفوق البلد؟ لا لا. ما في طريقه السفر تب. اكيد لا لا. اكيد فوق. انا أكيد فوق يا طب. جاهز. انت قايل انا قاعد في شنو شنو انت قايل شنو ما الكتف. اكيد فوق. والله انا كنت فوق جاهز. اكيد فوق. جاهز نعم. أقوم. اكيد فوق. تبي والله شفت جاهز جاهز انا اكيد فوق كشفه. بلدنا دي قاعدة نحن نعلم ونربي وخيرات تتكبر بلد. بيقول لنا ما تقدر تشتغل فوق بلد. تقرا هنا. احنا ما لنا مقصرين، ما بنقصر منك في شيء. كل ما في بنديك بس ندوت الجدود بنسويها لك، المستشفى بنسويها لك، كل حاجة نعملها لك. كل السفر برا ما في ثاني. بقول أسافر، ما قاعد في سفر بلد. برا ما في كلام زي ده. سفر برا ما في. هاي تقعد هنا بس. كتفته يعملوا لك شفخانه تقعد فيها هنا. تقعد قبلك والبدود بنسوي لك. اي حاجة غير نسويها لك. اكيد فتب هم ده كلام كمان، ده ملعبه دي. كتفت شوف. لك كتفه شفت من دي؟ ايوه. الا في كداري عليك لزول. واسمع انت يا ضب. هاي. من يوم الليلة ده تعلم كل ناس الغدة والغدة المجاورة. كلهم. قول ليهم قال لكم حاجة النعمان طلع.